صباح الخير. نبدأ يومنا إن شاء الله. النهاردة عندنا حالة حقن مجهري. ببدأ أول حاجة لما الحالة بتوصل المركز بيبعت لي الصبح. بنبدأ نجهز مواعيدنا وهم يبدأوا يجهزوا الحالة لحد ما أوصل. النهاردة شم النسيم، النهاردة أجازة والناس ما شاء الله بتحتفل بشم النسيم في الشوارع. ربنا يعيننا إن شاء الله النهاردة اليوم يكون كويس. وربنا يبعدنا عن الفسيخ وريحة الفسيخ. الحمد لله خدنا الطريق ووصلنا دمنهور. وصلنا مركز ريبرو في الميعاد الساعة 10:43. وده الميعاد اللي احنا وصلنا فيه يعني. دكتور احمد، صباح الفل. صباح الفل يا دكتور احمد، نورتنا. ليه جاهزين؟ ان شاء الله إن شاء الله. جاهزين. وصلنا اوضه العمليات، دي اوضه العمليات. نبدا نتجهز ونلبس. الحمد لله لبسنا واستعدينا في مركز ريبرو دمنهور. نطلب الحالة انها تدخل تبدا تتجهز. دكتورة التخدير دكتورة دنيا ربنا يخليها لنا، شاطرة شاطرة بتجهز الحالة وتنيمها بتخدير كلي. هنا على السونار بنبدأ أفحص الحالة، أبدأ أبص على المبايض، أبص على البيضات اللي أنا هبدأ أسحبها. وأجهز نفسي. هنا طبعا كنت خايف في شريان صغير تحت عمال بينبض، عايز أتجنبه لما أخش بالإبرة. الحمد لله ربنا وفاني ودخلت بعيد عنه عشان تقوم بالسلامة. هنا بنبدأ نسحب واحدة واحدة وجهاز السحب شغال والشفط شغال. بنسحب البيضة بتمشي في الأنبوبة والسلك ده لحد ما توصل لجوه الأنبوبة. السائل ده بيحتوي على البويضة اللي احنا بعد كده بنوديها المعمل ونجمعها في الانابيب ونبعتها تتفحص في معمل الأجنة اللي بيكون جنبنا. طول ما انا شغال الانبوبة شغالة، الممرضة شغالة جنبي بتقول لي الدنيا اخبارها ايه، شغالين ولا لا. وفي حالتنا النهارده كان المخزون قليل، فانا عملت حاجة اسمها فلاش، ان انا بسحب وبعدين بحقن مية تانية وبعد كده بسحب تاني عشان اكد السحب. هنا برضو سحبت اول مبيض على الشمال، بعد كده دخلت على المبيض اليمين. قبل ما بسحبه برضو بتاكد ان بالدوبلر وبطمن ان مفيش شريان جنبي عشان خاطر ما يحصلش نزيف لا قدر الله. الحمد لله بدانا نسحب المبيض الشمال وسحبنا اللي فيه. وبرضه بنطمن ان الانبوبه طول ما هي ماشيه وبتتجمع معانا. الممرضه اللي معايا بتساعدني وتجمعهم في اللابوتيك عشان خاطر يحافظ على الحراره بتاعته. هنا ممرضه مس ايمان بتساعدني انها بتنقلها لمعمل الاجنه اللي جنبي. معمل الأجنة يبدأ يستلمهم، يبدأ يفحصهم ويرد عليا. ودي كانت أول عينة نقلناها، ودي العينة التانية بنجهزها بتاعة المبيض التاني. بنجهزها برضو في اللابوتيك عشان نحافظ على الحرارة. بتنقلها وتحافظ عليها، بتوصلها للمعمل اللي جنبي اللي بيبدأ يفحصها ويرد عليا ويطمني إن إحنا معانا بيض، والبيض ده قابل إن شاء الله لأن هو يتلقح بالحيوان المنوي من الزوج. وكل ده بيتم تحت تخدير كلي، مفيش ألم. الموضوع بيعدي بسهولة عشان خاطر الناس كده عايزة تطمن على الحقن المجهري بيتم ازاي. ودي خطواته بمنتهى البساطة ومنتهى السرعة، عشان لو عندك أي استفسار أو أي سؤال تعرفي الفيديو البسيط ده يجاوبك عليه. وخلصت خلاص ومروح، وشكرا ليكم، يومكم سعيد. أروح بقى أحتفل بشم النسيم.